في الحلقة دي أقول لك إزاي بكل سهولة تقدر إنك تشيل الضوضاء أو الأصوات المزعجة في الخلفية من الفيديو بتاعك أو من الصوت بتاعك من خلال برنامج وندرشير في المورا. هنفتح البرنامج وهنضغط على مشروع جديد. بعد كده هنضيف الصوت اللي احنا حابين اننا ننقيه او نشيل الضوضاء اللي موجودة فيه، هنضيفه هنا، وبعد كده هيفتح معانا بالشكل اللي احنا شايفينه ده. هسمعكم دلوقتي الصوت اللي انا مسجله بدون الغاء الضوضاء او بدون تنقية. في الحلقة دي أقول لك على أسهل وأبسط طريقة تقدر من خلالها إنك تشيل الضوضاء أو الأصوات المزعجة في الخلفية من عندك. طيب ده الصوت من قبل ما نعمل الإعدادات أو من قبل ما نشيل الأصوات اللي موجودة في الخلفية أو الضوضاء اللي موجودة في الخلفية. أول حاجة هنعملها أو أول أداة هنستخدمها هي في تقليل الضوضاء، إلغاء الضوضاء عادي. هنضغط عليها وبعد كده هنعليها لأقصى درجة، أو ممكن حتى ما نعليهاش لأقصى درجة، نشوف في الأول الصوت عامل إزاي. بس لو في أصوات موجودة في الخلفية أو ضوضاء كتيرة جدا يفضل إن احنا نخليها على 100. بعد كده هنشغل الصوت. كمان لو في صوت قوي للرياح او في هواء جنبيك ممكن تضغط على ازاله الرياح، ده هيحسن لك من الصوت بدرجه كبيره جدا. بعد كده في حاجه جميله جدا هي اداه تحسين الصوت بالذكاء الاصطناعي او بالاي اي. ده هيزود لك من وضوح الصوت او هيجمل لك الصوت كمان، وهيحسن لك الصوت بدرجه كبيره جدا. بعد كده هنضغط على تشغيل. في الحلقه دي اقول لك على اسهل وابسط طريقه تقدر من خلالها انك تشيل الضوضاء او الاصوات المزعجه في الخلفيه من عندك. زي ما انت سمعت الصوت اتحسن بدرجة كبيرة جدا، ومعظم الضوضاء اللي موجودة عندنا في الخلفية اتشالت. كده احنا عرفنا ازاي نحسن الصوت او نشيل الضوضاء او الاصوات المزعجة اللي موجودة في الخلفية او حتى الرياح، وكمان نجمل الصوت ونوضحه في وقت قليل جدا من خلال برنامج وندرشير في المورا. لو عجبتك الحلقة ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد.